افرض مثلا افرض مثلا ان عروسة البحر اتطلقت. يا حبيبتي ادي اخرة اللي تلعب بديلها. عموما لو اتطلقت هتبقى مصلحة، اهو انا اتجوزها بقى وابقى عروس البحر، ونجيب محمد قنديل يغني واحنا بنرقص على حصان البحر، وبعدين نطلع بقى على شقتنا. اي نعم هتبقى على المحارة، بس اهو نجيب كلب البحر يحرسنا. بالنسبة بقى إن عروسة البحر اتطلقت، ده شيء وارد جدا، لأن ظاهرة الطلاق منتشرة اليومين دول بين عرايس البحر. كل عروسة بحر من دول تتجوز لها كام يوم وبعد كده تخلف فصل بحر وبعد كده تتطلق. انا شايف حاجة تانية خالص. انا شايف ان عرايس البحر لو اتطلقت هيبقى افيد لها. الرجالة هيعملوا هجوم على البحر، تسأل الواحد فيهم انت غطسان فين يا حبيبي بقالك كام يوم؟ يقول لك انا كنت ضارب زعنفتين عرفي ومقضيها شوية كده. بصوا هي موجة وتعدي. تحية خاصة من بحري وآلا بحري، تحية بس من شخرم وابو بولتي ومرجانة وآلا كسكومري نفر. تحية خاصة لكل ولاد بحري، ونسمع الفنان العظيم حسن بلبل. خش يا أستاذ. ما تطلقيني يا ماما اوام يا ماما، ما تطلقيني يا ماما اوام يا ماما، ده عروسي هياخدني بالسلامة يا ماما. ما تطلقيني يا ماما اوام يا ماما، ما تطلقيني يا ماما اوام يا ماما، ده عروسي هياخدني على البحر يا ماما.